السلام عليكم، صباح الخير عليكم. والله العظيم طحت في هذه la vidéo، حبيت نبارطاجيها معاكم. والله العظيم وحبيت نقول هذا الطفل الله يحفظك، والله ان شاء الله يسجيك ويمنيك ان شاء الله، والله يحفظ الوالد والوالده. كي تشوف انت يا ناس يخرجوا لنا ذراري كيما هكذا، والله غير تفرح. الله يبارك. اسمعوا قراءة ما شاء الله، صوت واحكام، تبعوا مليح. نعيدكم. نعاود. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. الله يبارك. واش رايكم؟ والله الله يبارك. نعاود، على بالك ما قدرتش نعاود. الله يبارك. خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر. الله يبارك، والله العظيم الله يبارك. كي تشوف هكذا تعبر لي هذا الطفل راه مركز مع القران، مع الدراسة تاعو، وثاني لا ماكيتو حاجه. شوف كل عام كل ما يديروا المتفوقين في البكالوريا وشهادة التعليم تبهم تقريبا 98 97% من حافظة القران، حافظين القران. انت ذلك كيما طفل كيما هكا نقولوا الله يبارك، وربي ان شاء الله يحفظك ويحفظ مواليك، وان شاء الله هذا يكون قدوة للوالدين والذراري. هذا ما صرتوش نهضر، والله العظيم ما صرتوش نهضر. اعطونا رايكم في les commentaires. السلام عليكم، ما تنساوش اشتراك، تفعيل جرس التنبيه والتفاعل. سلام.